فكرتيني عا في ذاك العريس اللي مشى هو ووالديه يخطبوا، وذاك العريس ما كيعرفش يهضر، فمو خاسر ما كيعرفش يدوي. ايوا لا، قالوا لي ماشي. نهار الخطوبة ديالنا، نهار تمشي تخطب نمشيو نخطبوا معاك، ما تدويش، ما تقول حتى كلمة. نهار نمشيو نخطبوا ليك ما تقول حتى كلمة، هذا هو الشرط ديالنا. قال لهم صافي والله ما ندوي، دوي انتوما، انا ما ندويش. مشاو نهار الخطوبة، مشاو داو ولدهم، مشاو الوالدين جلسوا، جا الناس بات العروسة ومات العروسة جلسوا، والعائلة تجمعات وما جالسين، وشا شاد هو المشموم ديال النوار، هضر باه، هضر مو، هضرات بات العروسة، هضر بات العروسة، هو بقى عا ساكت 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 ساكت. ها واحد شوية ونقص بات العروسة ويقول لي إيه واش العريس كاع ما هضر، واش غيقول لهم؟ ويقول لهم واش غنقول خرا. إيه. إيه، عليك. والمهم قولي لي انت شنو هما الشروط ديالك باش يعرفوا واش هو قابل عليهم ولا لا؟ شنو هما الشروط ديالك؟ انا ما عنديش ندير الزيف. قابل عليها؟ ما ديرش الزيف. انا شحال القضية، انا انسان اي حاجة انسان تتفاهم فيها تيكون راضي عليها. انسان لا انسان بنتي ليا احد انسان عجبتيني الصراحة، اوكي انسان التكلم ديالك الحمد لله ثقيل ومفاهيم وانسان ما شاء الله عليك. هادشي اللي نقدر نقول لك هاد الساعة. والحياة تتوريك بزاف ديال الحوايج كما وراتني هاد الحياة انايا الحمد لله. اي شروط انا مرحبا، انا معاك. بغيتي تخدمي احسن حاجة، ماشي حرام، فهمتيني؟ حنا ما انسان فاش يبغي يدخل. عرفتي شنو كنخدم انا؟ عرفتي شنو الخدمة ديالي؟ قلتي لي في الزا خدامه في الشركة ديال سميتو ديال الشركة ديال transport. نخدم في car، نقدر نخدم في الطوبيس، نقدر نخدم في رموك، ماشي مشكل. ما كاين شي مشكل. بغيتي لا كان شي حاجة نعيشوا في المغرب مرحبا، بغيتي نعيشوا هنا في ايطاليا مرحبا، ما عندي حتى شي مشكل. انت قلتي عندك ال commerce تما كتخدم تاجر تما في المغرب، اش غادي تخدم الا جيتي؟ عندي تاجيره internationale، فهمتيني؟ الخدمة ديالتي اونلاين. كنت نخدم مباشرة مع البشرية، واني الحمد لله في اخر الزمان حتى نخدم اكثرية اونلاين، فهمتيني؟ اي بلاصة التليفون ديالي تيخدم، ما عندي حتى شي مشكل الحمد لله. واخا دوزت واحد الظروف خايبة ومشاو لي بزاف ديال الاموال مع خلي ذاك، مع ديك الزمان، مع ديك المراة، مع ديك المراة اللي جبتها. اش قال خصها تهضر؟ واش قلتي؟ ما خسرت لا هضره لا والو. سي الفقيه بغيت نعاود، ما بغيتش نجبد الماضي، لا جبدت لك الماضي والله الفقيه ما تتنعش هاد الليلة. هذاك هذا السي الفقيه جينا بازمات من الماضي. دابا وانا حديث والله ما بغيت نهضر على الماضي، اقسم بالله بغيت نهضر بالضحوكيه، واني شي حاجة تضرك لا بدا ما تجبدها. فكرتيني عاف واحد الدري، كنت واحد المرة كنعاون في واحد camping في المغرب.